السلام عليكم. اليوم راح نقدم لكم غوسيت بار او شوكولا. سي غاتو هكا يجي على فورم دي بار، يجو خفيف بلا شي كريم. دوك مع الصيف تو الواحد ما يقدرش ياكل لي غاتو بلا كريم بلي غلاصاج تو. واش فيه هذا؟ فيها لا بات سكري اللي كنت ديجا قدمتها في الوصفه تاعها بالتفصيل في لا غوسيت تاع لا طورتو فريس. عندنا لو كراميل الطري، دوك نعطيكم كيفاه الوصفه تاعو. وعندنا كاوكاو محمص من بعد نكسروه خشين، وعندنا الشوكولا الكلاصاج نديروه في ليمول. هذا لا بات نسجيوها من قبل نخليها ترتاح في الفريجيدير. لو كراميل بعد نحطوه في الفريجيدير يرتاح من قبل، ومن بعد نديرو من بعد نطيبوا لا بات سكري ونكملوا لي مونتاج. وصفة الكراميل الطري نحتاج فيها 200 مليلتر ولا غرام كريمة سائلة، 100 غرام سكر حرش هو لو سكر سيمون، و40 غرام زبدة ماشي مارغرين، باسكو الزبدة تحافظ على الكراميل لمدة أطول. ونحتاج فيها قرصة ملح. نبداو نحطو السكر يتكرمل بشوية، ومن بعد نحطو لا كريم تسخن بالعقل ونكملوا الخدمه. نبداو نحطو السكر بالعقل يتكرملش، نحطوه ضربه واحده. كي يذوب الساع لا كونتيتي الاولى نزيدو الكميه الباقيه تاع السكر. في هذه المرحله حطيت لا كريم كي تسخن ابار، نحطوها كي نديروش البغط سينو تفجر الماء منو يتخلط مع بعض. تأكدوا بلي السكر كامل داب. أفيدي بيان سور كامل ميخلطش. نتأكدوا بلي السكر كامل داب. دوكا نحطوا الزبده ونخلطوا باه ما تغلبناش. نجبدوها فوق النار هكا نخلطوها الساعه تندمج مع بعضها مليح. كما قلت لكم كنت سخنت ديجا لا كريم ليكيد، دوك نزيدها هي سخونه. بسم الله. اذا كان شفنا وحنا غلبتنا الخدمه نجبدو على النار كنخلطو بالعقل ونردوها فوق النار هاك تندمج كلشي يندمج مع بعضه. نحسو بلي داك التحجر داب، باسكو كنحطو لا كريم يديرنا شويه الحجر هكا تاع السكر، مي مع التخلاط فوق النار كيدوبلوش مع بعضو يتجانس. دوكا كيما نحسو بلي كلشي اندمج نزيدو شويه في النار كنبقاو نحركو. كي تبدا تغلي نحسبوه داك واحد 4-5 دقائق
هذاك هو يتقال شويه الكراميل. راكم حركوا. هنا راه تقال ليا نطيبو لاباط ديال السمنه بلاتيدي. درت هاد الفريجيدير نطرحها اونتر لو دي بابي دو كليسون هادو، من بعد نحطها في الفريجيدير لو طون نشعل الفرن. نطرحها دقيقه، ماشي دقيقه بزاف، ما تيش خشينه. هاو ابيتري ليبيسور تاعها. دوكا نحاول نقصها على حسب المستطيل هذا. انا درت لو بتي كارطون هذا على حسب ليبيسور لي ديمونسيون تاع المستطيل هذا. نعاون روحي باه يجيني لي فورم هادو بعد. بعد ما قصيت لي فورم بيان موس درت طيب ما يسقش في بعضهم، ماشي هادو اللي شفت ما عندي ما ندير بهم هكا. ودوكا نتخبها بلا فورشيت هكا ونحطها في الفريجيدير. قلت لي طون يشعل دوك مع السخانه نحطوها دي بريفيرونس في الكونجيلاتور. لي طون يشعل الفور على 160 درجه يسخن، سا نحطها ديريكتومون في الفور. بعد ما سخنا الفور على 160 درجه كما قلنا مده ربع ساعه، نحطوه في الفور يبان بين 20 الى 25 دقيقه يطيب. دوكا كيما طابو هما سخان، قادر ممكن ما نلقاوش باللي مقصوصين مليح، هو سخون هكا. بعدا نزيدو على لاطراس تاع القصه خليوش حتى يبرد. يبرد كي نجي نقصوه يتكسر. دوكا نحطو الشوكولا نوار ولا شوكولا بالحليب تذوب اوتوماتيك قيمة 150 غرام. منحطوش الماء عالي بزاف نقيس لي بول. نحطو غير لا فابور هذيك البخار تاعها باش يذوب الشوكولا. من بعد نزيدو معاها نص ونص تاع زيت باش تجينا السوبي.
دوكا نجيبو الكاوكاو اولا اي نوع من المكسرات نحطوه اونتر دو بابي هكا ونكسروه اولو هكا يجينا مكسر خشين. دوك الشوكولا اللي دابت ما نحيوهاش من فوق لا فابور باه ما تبقى لنا سوبل. باه نعمرو نديرو في المول هذا عندنا دو ميثود، يا اما نديرو هاك بسم الله ماشي نعمرو هكا نديرو شغل كوش هاك على فورم تاع المول نتكاو هكا ويسيح الزيت. كاينه اون اوتر ميثود نديرو بالبانسو هكا باغ نكوش فين نحطوها في الفريجيدار تشيح. كي تشيح نزيدو نجبدو نزيدو نعاودو اون اوتر كوش باه ما تجيناش رقيقه بزاف. نفضو هكا من باه يهبط الزيت هذاك تاع الشوكولا نصفى هكا بالموس ونحطوه في الفريجيدار تشيح الطبقه الاولى نزيد لها الطبقه الثانيه. دوكا بعد ما شاحت لا بروميير كوش نزيد لها لا دوزيام كوش هكا. نرفضو باه يهبط هذاك الزيت. نكمل هكا نزيد نحطها في الفريجيدار زيد تحكم روحها بيان. دوكا نردوها للفريجيدار زيد تحكم روحها بيان تشيح بيان. داو في لي مونتاج نقدروا هذه اضافه الشوكولا تارتيني اللي يحب الشوكولا بزاف يقدر يدير في الوصفه هذه الشوكولا تارتيني ولا ما يديرهاش مش مشكل. نقدر نديرو لا بروميير كوش هكا. هادو الناس اللي يحبوا الشوكولا بزاف. نكوش فين تجيش خشينه بزاف نحكمو لي كراميل. ها حطيتو في لاكوش ادوي ولا نديرو بالمغرف كاريمون شويه باه يجي لو طرافاي بروبر. هذا هي حط السال كاوكاو نحطوه من تحت ولا من الفوق ما يهمش، المهم بعد نلقاوه في لوغو. نعدلو هكا نخليو بلاصه لي بسكوي. تكاو شويه ليجيرمون نكملو هك ومع الاخر نديرو ان كوش فين من لو كلاصاج. وكاينه اون اوتر ميثود اللي ما عندوش المول هذا واش نديرو نحكمو لي بسكوي هكا باغ اكزومبل هادي كيما قلت لكم اللي يحب يديرها ما يديرهاش تاع الشوكولا تارتيني. شويه مكسرات
هكا. وهنا نعقب عليها بلو كلاصاج. هادي اللي ما عندوش ليمون يدير الطريقه هذه. فاز فينال نديرو لها اون كوش فين منها هك بالكلاصاج. ونحطوها في الفريجيدير تحكم روحها من بعد نديرو ليو. دوكا نحطوه في الفريجيدير. وحاجه نهضرها لكم على لو كراميل الطري هذا، اون سي جامي كي الا كان جاكم عاصي بزاف باغ اكزومبل كي تجبدوه تخدموا به حطوه في فوق لو بان ماغي يطلق روحو. والا العكس الا كان جاكم باغ اكزومبل سايل هكا بزاف واش نديرو له شويه جيلاتين تاع البودره، نحطو باغ اكزومبل 2 غرام ولا 3 غرام مع 15 غرام تاع الماء يطرى في الفريجيدير ومن بعد نحطوه فوق النار تطلق روحها هذيك. وهذا الريزولتا فينال. هادو كاين اللي درت لهم تي ديكور هكا، ديت شويه شوكولا دايبه هكا ديتخي وحطيت لها شويه كاوكاو. هنا خليتهم سامبل هك. وهادو اللي درتهم بلا شيمول، هادو راح يكونوا بلو فاسيل الخدمه تاعهم على اللي بليمول، باسكو اللي بليمول لازم شويه الواحد يكون متمكن من الكلاصاج تاعو، مي هادو يجي بلو فاسيل الخدمه. هما ذوق واحد، حاجه مليحه براتيك للصيف هكا، ما نقدروا نديوه معنا كي نخرجوا، ما يتخمش دوك مع السخانه، ما فيهمش لا كريم والشي، اي سي تري بون. دوك تشوفوا من داخل كيفاه نديرهم.